السلام عليكم من مركز جراحات الشخير، وبفضل ربنا علينا من نجاح لنجاح. النهارده الحقيقه معانا الحاجه شاديه، احنا جايبينها تاني مره، بس النهارده عدى شهرين واكتر من العمليه. ليه؟ ناس كتير جدا بتقول لنا انتوا بتجيبوا العيان بتاعكم بعد 10 ايام من العمليه، طب بعد شهر، بعد شهرين، لما العمليه تقريبا بتكون انتهت، اخبار المريض ايه بتاعنا؟ الحاجه شاديه للمره الثانيه بنقول كانت مشكلتها الاساسيه هي الخنقه الشخير، وكانت بتركب جهاز وهي نايمه، جهاز السيباب او جهاز النوم اللي هو بيضغط الاكسجين وبيضغط الهواء عشان تعرف تنام. ازيك يا حاجه شاديه؟ الله يخليك. عدى شهرين. ايوه عدى. قولي لي اخبارك ايه؟ الحمد لله يا دكتور. ها؟ النهارده احسن من قبل كده؟ لا ده كتير خالص يا دكتور. النهارده احسن من بعد 10 ايام لما صورناكي؟ طبعا. قولي لي بقى، انا النهارده اقدر اقول ان العمليه انتهت من اسبوعين كمان. الحمد لله. انتهت تماما، يعني ولا علاج ولا ادويه ولا ارشادات، ونظام الاكل ونظام الشرب كله انتهى تماما من اسبوعين، ولا حاجه بتاخدها بقى لها اسبوعين. قولي لي بقى اخبارك ايه؟ الحمد لله نحمده ونشكره بفضله. انا الحمد لله ركت. يعني ايه ركتي؟ يعني ركت خلاص، انا يعني اتولدت من جديد. تمام. وربنا يعني ايه بعتك لينا كده عشان انت ايه يعني تنجد الناس اللي هي تعبانه. انا عايزك تقولي لي قبل العمليه في 3 جمل كان شكلك عامل ازاي، والنهارده بعد الشهرين بعد كل مدى بتقدم بالاحسن لغايه النهارده. كل مدى بتقدم الاحسن. ايه اللي بيتقدم احسن؟ بعتبر ان انا ايه يعني الموضوع اللي انا كنت فيه دي خلاص انا انتهى. نسيته. في حاجات احسن زي ما كنت الاول. يعني انا كنت الاول تعبانه، دلوقتي خلاص ما فيش تعب. نسيته خلاص. انا اتولدت من جديد، والله اتولدت من جديد. انت عارفه ابنك قال ايه دلوقتي؟ قال لك ايه؟ قال ان هي الترهلات اللي كانت عندها اتشدت والبشره عندي فتحت. وش بيقول لي وشها رد. الحمد لله الحمد لله. وانت قلتي لي حاجه بيني وبينك كده. ايوه. ما رضيتيش تقوليها. فين دي؟ قلتي لي ايه من شويه؟ قلتي لي ما بقولش للناس ايه؟ ما بقولش للناس عشان ما تحسبنيش. ما بتقولي لهمش ايه؟ ما بقول لهمش. عشان نتكلم بصراحه. بقول لهم انا يعني لسه انا ما ركتش، يعني لسه قاعده حاجات عندي وبتاع عشان ما حدش يحسبني ويقول لك ده عملت 3 عمليات، وال3 عمليات دول نجحوا معاها. وموطيه صوتك ليه؟ خايفه؟ لا مش خايفه. خايفه من ايه؟ مش خايفه ولا حاجه. تمام. طبعا ما فيش حد متوقع ان هو حد يعمل عمليه وتنجح معاه بالمنظر ده. الحمد لله. انت كنت فين وبقيتي فين؟ بقيت انا كنت تحت الارض وبقيت فوق الارض. فضل من ربنا. اللهم لك الحمد يا رب. اللهم لك الحمد. وانا رجعت فيا الروح تاني الحمد لله، وفضل ربنا وليك ان شاء الله. النهارده كانت الاستشاره بتاعت الحاجه شاديه الحقيقه بعد شهرين. احنا استشارات المرضى عندنا يعني لغايه ما هم بيزهقوا مننا من الاخر كده، لغايه ما يقولوا لي خلاص في حاجه اجي تاني اقول لهم لا تعالوا في اي وقت برضه. النهارده هي جالي بعد شهرين وبتقول لي اخبارك ايه؟ قالت لي انا زي الفل. طب فينك من بعد العمليه ب10 ايام؟ التحسن شكله عامل ازاي؟ الحمد لله. هي والله يا دكتور هي اللي انا من البدايه وانا لما شفتك على النت صراحه اقول لهم انا عاوزه اروح للدكتور هشام ابراهيم، انا عاوزه اروح له. طبعا في معلش يعني انا كنت هتكلم كلمه ده اعلانات ومش عارفين والكلام ده. قولي اللي انت عايزاه. ده هو بيعملوا اعلانات ومش حقيقي ومش عارفه. اقول لهم لا انا عاوزه اروح له. يعني والله قالوا لي كده والله. ايوه والله. مين اللي قال لك كده والله؟ اول مره تقولي لي الكلام ده. لا والله العظيم قالوا ده اعلانات مش حقيقي. مش حقيقي، ده اعلانات ومش عارفه ايه والكلام ده. وانا اللي صرفته في سوهاج، انا لو جيت بيه من البدايه هنا كان احسن حاجه. معلش يعني انا صرفت كتير، رحت هنا ورحت هنا ورحت هنا وما حدش عطاني امل. محدش عطاني امل الا اللي يقول لي السن، واللي يقول لي ده خطيره، واللي يقول لي هتنزف، واللي يقول لي بعد 3 شهور لو لما تنجح العمليه. طب كتير. انت حسيتي بالتحسن بعد قد ايه من بدايه العمليه؟ انا من بعد اسبوع على طول حسيت ان انا نمت على طول. انا ما كنتش انام يا دكتور. انا كانت بتجيني خنقه وبتجيني حاجات كده بتموتني، ما كنتش انام، وكنت اخاف احط راسي على المؤاخذه عن حد. بقينا فين؟ الحمد لله. اللهم لك الحمد يا رب، والشكر لله وربنا وانت شلنا خلاص بقى الجهاز النوم اللي هو السيباب، ما بقيناش نستخدمه، ونسيناه خالص. لا مش هستعمله تاني ان شاء الله باذن الله. خلاص ما استخدمتوش خالص من يوم العمليه. انا لما طلعوا الواد عشان عاوز يرجعه صراحه انا مش عاوزه ابص عليه تاني. خفتي ليه؟ خفت منه والله العظيم خفت منه. قلت ربنا تاب عليه واللهم لك الحمد. ان انا يعني حتى عيالي كانوا يقولوا ان احنا بنتضايق ولما انت تشوفوك انت لابسه الجهاز طبعا بتصعب علينا وبتاع. يعني الواحد
التنفس الهواء اللي هو بيجيك طبيعي دي بملك الدنيا ونعم بالله والله، مش بالفلوس ولا بدي ولا بدي، كله دي ملهوش عازه، كله ملهوش عازه. المهم تاخد النفس الطبيعي، النفس اللي هو ايه؟ بتاع ربنا، بتاع ربنا. اللهم لك وربنا كرمك الحمد لله يا دكتور. ربنا كرمنا احنا هنا في المركز، وكرمني انا يعني كطبيب بيعمل عمليه ومنتظر الشفاء من عند ربنا، كرمني انا ربنا رتب لي كل حاجه يا دكتور. انا جايه اكشف، اكشف، ما جايش اعمل عمليه والله. والله العظيم انا جايه اكشف، صح ولا لا؟ طب ايوه. سبحان الله، كان في واحد جاي من السعوديه يعمل عمليه طبعا هو ما عملش العمليه وانا اللي دخلت مطرحه. دي ترتيب مين؟ ترتيب ربنا طبعا. عشان انا الحمد لله يعني ضميري صاف الحمد لله وبتاعت ربنا وبنصلي. والله كل عيانينا بيقولوا الجمله دي، احنا غلابه وبنعرف بتوع ربنا الحمد لله. هو وانا يعني بستريح لاي حد كده طيب، واي حد نيته خالصه طيب، ففضل من ربنا علينا الحمد لله يا دكتور. اللهم لك الحمد يا رب. الحمد لله على سلامتك يا حاجه شاديه. يا رب يديك طول العمر يا رب، وخليك يا رب لمصر عشان كل اللي جاي تعبان. ربنا يكرمك. دعوات كلنا بس، دعوات ان شاء الله هندعوا لك والله، وان شاء الله في البيت وهنا وكله. اي وقت هتيجي تاني، هنقول مثلا بعد سنه هتجيلي تاني هنصور معاكي، ناخد منك برضو دقيقتين 3 عشان الناس تطمن، عشان الناس بتقولش ان العمليه بترجع. العمليه يعني ممكن بس قالوا بترجع تاني. كتير جدا بيقولوا الناس كده، وعشان ما يقولوش برضك ده اعلانات، ما يقولوش اعلانات. ماليش دعوه بالاعلان، ماليش دعوه بحد، احنا مالناش دعوه بالاعلانات، بيعملوا اعلانات. الحمد لله. الحمد لله على سلامتك يا حاجه شاديه. ده فضل من ربنا علينا، وزي ما بنقول دايما هذا فضل من الله علينا، وزي ما بنقول دايما اللهم علينا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، مع تحياتي ودعواتي دكتور هشام ابراهيم. امين يا رب.